الميلانة أو الحمص الأخضر، هيك اسمها، وهيك بيكون شكلها. طبعا أول ما بتجي يمكن كتار منكم ما بيعرفوا هاي الأكلة، بس عن جد هي كتير طيبة وكتير إلها فوائد. هون أنا قطفتها، وبعدين غسلتها كتير منيح، وراح أعلمكم كيف بنعملها. بتتاكل خضرة يلي بيحب، وبس طبعا ما بحبذ انه تتاكل خضرة، وهيك بتتاكل محمصة، هيك سناك مالح كتير طيبة. بحمصها هون على النار كتير منيح، بروح وبرجع وبقلبها كل شوي لحتى تتحمص مثل ما انكم شايفين، وبضيف لها معلقة ملح، وانتو حرين اذا بدكم تملحوها اكتر. هيك وبس، هون صارت جاهزة. بقدمها، وبناكلها، وعن جد كتير طيبة. اكتبوا لي بالتعليقات اذا كنتوا بتعرفوها من قبل، وانتو شو بتسموها عندكم ببلدكم، او اذا كانت اصلا موجودة عندكم.